السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم في قناه سوبر ليزي. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض كيكايه يعني بسيطه جدا واقتصاديه. هنعملها ان شاء الله ببيضه واحده، مش مكلفه خالص، وفي نفس الوقت ان شاء الله تبقى النتيجه بتاعتها يعني رائعه جدا. هنبدا بالمقادير بسم الله. اول حاجه طبعا هيكون معايا كوبايه من الزيت، زيت الاكل العادي، وطبعا ممكن تستخدمي زيت الذره. وهيكون معايا كمان كوبايتين من الدقيق ده العادي، انا بستخدم تملي النوع اللي هو فارينو دور ده. وهيكون معايا بيضايه، بس الحقيقه يعني بيضايه مش صغيره، يعني بيضايه حلوه. وهيكون معايا كمان كوبايه من السكر، وكوبايه من اللبن او الحليب. وهيبقى معايا كمان معلقه كبيره من معالق الاكل العاديه دي بيكنج باودر، ورشه صغيره كده من الفانيليا. وبالنسبه للتزيين هيكون معايا شوكولاته اللي هي شوكولاته غامقه، وشويه كمان من جوز الهند، وشويه من الشوكولاته الفرماسيل الملونه. وطبعا بالنسبه للتزيين ده بيبقى اختياري، يعني زي ما يعجبكم. اول حاجه طبعا جبت الطبق بتاعي اللي انا هشتغل فيه، وهحط فيه بقى السكر، واحط كمان الزيت. وتملي طبعا زي ما قلت لكم قبل كده ان انت بتستخدمي كوبايات مقاس واحد علشان الكيكه بتاعتك تطلع مظبوطه. واحط كمان اللبن، واحط البيضايه، ونحط كمان رشه من الفانيليا. ونقلب الحاجات دي كويس جدا بالمضرب. وعايزه اقول لكم ان انا قبل ما ابدا في الكيكايه شغلت الفرن بتاعتي، علشان اول ما الكيكايه تجهز يعني ادخلها على الفرن على طول يكون ساخن وتمام. وبعد ما دابوا كويس جدا مع بعض، هبتدي بقى انزل دلوقتي الدقيق، واحط كمان عليه رشه من الملح، ومعلقه البيكنج باودر، معلقه يعني حلوه كده مليانه. واقلب برضو كويس جدا. ودلوقتي انزل برضو الكوبايه التانية واخلطهم كويس. وبعد ما قلبت الكيكه بتاعتي كويس جدا، انا عندي بقى القالب ده بطنته طبعا بالزيت كويس جدا وبالدقيق. ولو ما عندكيش طبعا واحد زيه ممكن تستعملي الصينيه اللي هي بتاعت الكيك العاديه، والقالب ده مقاسه كده 30. هبتدي بقى انزل فيه خليط الكيك، وادخله بقى على الفرن على درجه حراره زي ما قلت لكم 180. والفرن كانت شغاله من قبل كده، يعني هي دافيه وتمام. هدخلها بقى على طول. ودي الكيكه بتاعتنا بعد ما عدى عليها تقريبا 45 دقيقه في الفرن. عايزه اقولك ان انت بتختبريها بعد ما بيعدي عليها مثلا نص ساعه، لكن ما بتفتحيش الفرن عليها قبل كده بخله زي دي، وتحطيها كده في الكيكايه تغرسيها. لو طلعت ناشفه يبقى كده الكيكايه استوت وتمام. وجات لي فكره كده برضو بسيطه اللي بالنسبه للتزيين للي ما عندوش يعني الشوكولاته، ممكن يجيب شويه من مربى المشمش او فراوله او اي نوع مربى عنده، وتدهني بيها الكيكايه بتاعتنا كلها كده. وبعد ما دهنتها بقى بالمربى كلها، هبتدي بقى اجيب شويه من جوز الهند بتاعنا، واعمل خطوط كده مايله. وشويه برضو من الشوكولاته الغامقه. يعني التزيين ده بيبقى حاجه تبع الذوق، يعني ممكن تقدميها زي ما هي كده برضو هتبقى جميله قوي. اهو كده بالشكل ده. وحبه برضو من الشوكولاته الفرماسيل اللي هي الملونه الناحيه التانية. واحنا طبعا عملناه بالمربى ليه؟ علشان يعني ما تكلفيش نفسك. لو ما عندكيش شوكولاته مش لازم تشتري، يعني شغلي نفسك باي حاجه عندك. هكمل بقى الكيكايه كلها كده بنفس الطريقه. وده كده شكل الكيكايه بتاعتنا بعد ما زيناها التزيين النهائي. وقطعت لكم حته من جوه برضو علشان تشوفوا شكلها هشه ازاي وجميله. شايفين عامله ازاي؟ عامله زي الكيكات اللي بنجيبها من بره، في منتهى الجمال، هشه جدا وجميله، وان شاء الله طعمها هيعجبكم جدا. طبعا يا حبايب قلبي هتبقى حلوه قوي يعني لو قدمتوها لضيف. لو اي واحده فيكم يعني ما عملتش كحك وبسكوت، دي اقتصاديه جدا وما بتاخدش وقت خالص في التحضير بتاعه، وفي نفس الوقت شكلها شيك جدا كده زي ما انتم شايفين. بالهنا والشفا ليكم كلكم يا حبايب قلبي. بس عايزه اقول لكم على ملاحظه علشان ان شاء الله لما تعملوها تنجح معاكم. اي كيكايه لما تدخلوها الفرن تدخلوها على فرن يكون ساخن قبلها يعني بشويه. وكمان ما تفتحيش يعني باب الفرن الا بعد ما يعدي عليها 30 دقيقه، يعني نص ساعه.
مش اقل من كده، لان انت لو فتحتي عليها بعد ربع ساعه او تلت ساعه بتكون لسه الكيكايه دي ما استوتش وبتهبط منك على طول. بالهنا والشفا ليكم كلكم يا حبايب قلبي. لو عجبتكم بقى الوصفه والكيكايه البسيطه دي ما تنسونيش بقى في لايك وشير واشتراك للقناه وتفعيل الجرس علشان ان شاء الله يوصل لكم اشعار بكل جديد. بحبكم في الله، اشوفكم بقى ان شاء الله في فيديو جديد.